كتخليك وقابل المهداوي وسير قابل فلان وفرتلان. ها الامثلة اللي ما انا راه غدا غنمشي بحال هادشي مخرجين عليا الصفحات والما. عرفت شحال واحد كياكل معايا انا الخبز، عرفت شحال واحد تيتخلص على ظهري، وحق الله الذي لا رب سواه. كدوز الصاليرات اي المهداوي خاصا بيا هاد المواقع دايرين شبكة، حق الله الذي لا رب سواه الا كيتخلصوا صفحات ومواقع من اجلي كاع اللي تشوف ماشي مشكل. وكاع ما كنقولوا راه ما تهضروا المغاربة عايقين. كي كنقول لك انا شوف انت مغربي تهزك النفس بحال هكا، قول يا ضرب جورج بوش عاد 9 شهور طرشه، يا ضرب ماكرون طرشه شحال فيها 4 شهور، وهنا قلتي راه يفوزي 4 سنين الحبس. علاش زعما؟ علاش بغيت غير علاش؟ قول لي شكون اللي اختار الطرشه والصباط ولا العبارة؟ عرفتي في المغرب شحال خطر التعبير، حرية التعبير، واو ولا يتساءل. عرفتي كي ما تهضرش شكون هذاك اللي كيهضر، عرفتي ما كيقبلكش تهضر. علاش؟ كاين جوج العوامل كتكون بكثرة بنادم عنده الفلوس والثروة والسلطة وكلشي حداه تيديرها تيولف. يا شكون هذاك اللي جاي من الخليج صعب ما عنده ما ياكلنا الحقره تيحقرك. شكون انت تهضر؟ ما يمكنش محيط انا داير بيا كامل مكارمي وانت يا جالس. وكاينه حاجة اخرى حتى الوعي راه ماشي بحال الوعي الحقوقي. راه بعض المرات كتلقى واحد واخا مسؤول ولا كتلقى راه ماشي بحالك مشبع بحقوق الانسان، ما عندوش يبان له عاد دبانه حتى حيد هذا، ماشي بحالك انت ضميرك وتالم وتبكي والمغرب لا. وبصح هو ما ولا بحال شي طيب كيبقى ولا يخيط تيجي عطية 3 سنين عطية 5 10 تجيك عادية وكيمشي وكينعس ببساطة. وراه خصك انا دبانه تعسف عليها تقول يا واش حنا كنقبلوا شي واحد يتقاس كرامته في هذه البلاد؟ والله ما نقبل انا شي واحد مواطن ولا مسؤول. ولكن انت راك وزير عباد الله، انت مسؤول، بغيتي امتيازات تجلس حدا الملك في المجلس الوزاري وتجلس في المجلس الحكومي وتجلس في البرلمان وفي الطيارة وعندك la carte train وكتمشي تفطح وانت في سنغافورة غدا تصبح في كندا وكتاكل اخر انواع ما عرفتش شنو داك الكروفيت ماشي royal ما عرفتش كيتسمى شي اروع انواع الاكل كتاكل، كتركب في اروع وسائل النقل. تصور كاين حاجة اخرى عندك معنويا سيد الوزير كلشي كيدير منك ها، وهاد التمتع التفطح ما تصبرش شوية بنادم ينتقدك ولا تاخذ. راه ملي كتقبل تكون شخصية وزير راه كتضحي بشي حوايج، انت ماشي بحالنا، انت ماشي بحال المواطنين، انت غير مسطرة بغينا ندعيوك نوحلو معاك، ماشي بحالنا الوزير. ولهذا الناس علاش اوروبا كيقول لك خص انت وزير داخل معاك المحكمة يدعى معاك ناري يا خوتي. انا مواطن ما كندعي حد، ياك انا صحافي وفيا ما ندعي ونحصل فلوس. شحال من واحد انا شاد قيطي دابا فيديوهات والله من غدا تيتعتقلوا لانه كاين كنقول انا بمنطق، حيت علاش كاين وسائل اثبات جدية، واحد كيسب لك هكا عرضك بالفيديو اش غدير له وانت شاد واحد. ما كنقدرش تنقول انا خلي الناس تعبر بحرية التعبير، خليه يعبر، المغاربة عايقين اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. والدليل ها انتم، وانت وزير تدخل المحكمة شنو هو ويوقف القاضي، والقاضي مسكين تحطو في هذا الحرج. كي يدير لك القاضي دابا ماشي يقدر يكون قاضي، غير كاين قضاة شجاع يقدر هذا القاضي اللي وقف قدامه والله ما يعقل على وزير ما عارفوش انا يمكن، وكنفترض فيه حسن نيه، هذا هو الاصل، ما كنفترض فيه حسن نيه، ولا فاجئني ما كاين باس حتى هو.